سلام l'équipe, c'est Soul King. Bon, je fais cette petite vidéo, bon, بالعربية هكا باش يفهموني غير تاعنا parce que هذه حاجة تخص les Algériens. Je fais cette petite vidéo juste باش نفهمكم، باش نصبركم تاني parce que شفت بزاف les messages علاش ما تجيش للجزائر وعلاش راك تروح les autres pays، ماكش تجي للجزائر، ماكش تجي للجزائر et tout. انا ماذا بيا نجي لبلادي وماذا بيا نبدا بها وماذا بيا نمد لها كلش. J'ai juste ال problème تاع l'armée، الخدمة الوطنية، هكا برك باش تكونوا فاهمين. ما نقدرش نجي pour l'instant parce que ما عنديش la carte تاع l'armée. و de toute façon راني نسي ندير ال possible تاعي باش نفري هذا ال problème ان شاء الله، وغير نفريه ديروا في بالكم بلي حنجي وندير حفلات في الجزائر و c'est pas un problème كاع. ونحبكم وتهلاو في روحكم.